السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم متابعينا في كل مكان. إن شاء الله النهاردة معانا حلقة جديدة على قناتنا عالم اكسسوارز. النهاردة إن شاء الله هنتعلم مع بعض ازاي نعمل الحلق الكيوت ده. طبعا هو حلق موضة جدا، واتطلب مننا أكتر من طريقة العمل في القناة، ونزلنا أكتر من طريقة. النهاردة جايبة لكم طريقة سهلة جدا بشريط الكافيار. بيكون شريط الكافيار ده ممكن تطلبيه مثلا كام متر، بتطلبيه من محلات الخردوات. بيكون مخروم من المنتصف زي ما انتم شايفين كده. نبدأ ان احنا ندخله في الحلق الدائري بكل سهولة بالشكل ده. وبعد كده نبدأ ان احنا نجيب المقص، ونبقى نشوف ايه اخر الحلق معانا. نعمل ان احنا نسيب جزء من الحلق مش منغطيه بشريط الكافيار، ونبدأ ان احنا ندخله كويس جدا، لان بتقوس الحلق احنا بندخل شريط الكافيار ببعض من الصعوبة، فبتحاول ان انت تضغطيه جامد جدا. وده برضو بيكون ميزة في ان شريط الكافيار ما بيخرجش بسهولة من الحلق. وبس، هي دي فكرة النهاردة، ان شاء الله تكون عجبتكم، واللقاء مع حلقة جديدة. مع السلامة.